سلام بنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحه جيده وعشركم مبروكه. الله يدخلها عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله باش ما كتمناو. اليوم غنصاوبوا الصاولين ان شاء الله. في المقادير عندي كاس ديال السكر كلاصي، عندي هنا 2 بيضات اصفر بيضه، 2 بيضات كاملين، وبيضه اخرى كنحيدو منها البيض وكناخذو عصفر، نص كاس ديال الزيت، 250 غرام ديال الزبده، عندي هنا فانيا، هنا عندي 2 معالق كبار ديال النشا، معلقه كبيره ديال كريم باتيسير، قبصه ديال الملحه، عندي هنايا النكهه ديال النوطه، وهنايا الدقيق على حساب الخليط. ندوزو على بركه الله. دابا درت الزبده، غادي ندير السكر كلاصي وغادي نخدمهم مزيان تيوليو على شكل كريمه. غتدخل الزبده مزيان في هي والسكر تيوليو على شكل كريمه. عاد غادي نزيدو البيض، بعد ما خدمناهم تولوا على شكل كريمه. استخدم الزبده مزيان مع السكر تتولي على شكل كريمه. دابا غنزيدو هاد 2 بيضات وصفر ديال البيضه اللي نقصنا منه البيض، وغنديرو قبصه ديال الملحه، وغادي نخدموهم مزيان. غنخدمهم مزيان ونرجع معكم. دابا غادي نزيد الكاس، نص كاس ديال الزيت، وغادي نزيد الفاني، وغنزيد معلقه صغيره ديال النوطه، مذاق تيجي رائع في الصابلي. وغادي نخلط مزيان مزيان. بعد ما خلطته مزيان تيولي الشكل ديالو بحال شكل الكريمه. غادي نزيد 2 معالق ديال النشا، وغنزيد معلقه كبيره ديال كريم باتيسير، اللي ما عندوش يدير الفلون، وغادي نخلط. دابا ملي خلطتها مزيان غادي ندير شويه ديال الخميره، نقول بحال راس ديال معلقه صغيره ديال الخميره، نسيت ما ضفتهاش قبيله. وغادي نزيد الدقيق تدريجيا، نزيد الدقيق تدريجيا بشويه، الدقيق على حسب الخليط، كل واحد والنوعيه ديال الدقيق اللي كيستعمل. صافي، وكنزيد الدقيق تدريجيا حتى كنجمع العجينه ما تكون قاصحه وما تكونش رطبه. نجمع العجينه ونرجع معكم باش ما يجيش الفيديو طويل. ها هي من بعد ما جمعتها تدخل مع اطراف الاصابع ما كتعجنش،
العجينه ما تكونش قاصحه وما تكونش رطبه. غنديرها دابا بلاستيك غذائي وغادي نديرها في الثلاجه. قد ما ارتاحت في الثلاجه قد ما كيجي صافي مزيان. انا عجنتها دابا بالصباح نخليها حتى العشيه وغادي نخدمها. دابا غندوزو في الشكلاط. او من بعد ما نسجم مع الشكلاط ملون مع الشكلاط تيجي على هذا اللون وباقي غيطلق مزيان وغادي نخدمهم وهانتوما معايا. البنات من بعد ما تسرحت العجينه ديالي درتها في الثلاجه من عجنتها الصباح خديت العشيه. دابا فرشت السلوفان من تحت وغندير من الفوق هذا السلوفان الاخر. غادي نستعمل انا هذا المطابع هذا وهذا في هاد العجينه الاولى. نبداو على بركه الله. من بعد ما دلكتها دابا العجينه قسمتها على 3 درتها في الثلاجه. قسمتها درت عليها 3 كويرات درت وحده في الثلاجه حتى دابا كنخدم بها. نبداو على بركه الله. العجينه كتجي زوينه. كما كتشوفوا كتجي رقيقه. ونحط الطلاطه ديالي ها هي. من بعد ما كملتها دابا غادي نكمل العجينه اللي عندي. غادي نستمر بهذه الطريقه حتى كندير كاع الشكيلات. وهاد الثومه معايا
ها هي من بعد ما كملت دابا هاد الطاوه الاولى غنخشيها في الفران. انا مشعله الفران على عافيه مرتفعه. دابا غنقص عليه على 150 وغادي نخليها طيب من 10 دقائق حتى 15 دقيقه وغادي نجرها. دابا غادي ندير هاد الشكل ديال الوريده. كنبقاو نخدموا بالعجينه حتى تنكملوا عاد نجرب وحده اخرى. انا غنشد هذا من هنا باش ما يديرش ليا ديك الوريده هكا. العجينه كنديرها رقيقه لان غادي نديرها بالشكلات باش ما تجيش غليظه. وكندير في اللاطه ديالي ما كتهرس ما والو. العجينه ناجحه 100%. صافي غنبقى نستمر بهذه الطريقه تنكمل هاد الشكيلات. ها هي البنات من بعد ما كملتها شتي تكون رقيقه بزاف. الصابي تيبغي يكون رقيق ما يكونش غليظ باش يجي زوين. ودابا غنديرو في الفران ونرجع معكم. البنات هو من بعد ما خرجته من الفران باقي سخون ما تحمر عا شويه وكنخرجو. دابا غنخليه تيبرد عاد غنحيدو من اللاطه وغادي نكمل الكميه اللي عندي وها نتوما معايا. هو الشكل ديال الصابلي اللي خرج ريته من الفران بحال هكا. صافي غنكمل الطياب ومن بعد نتلاقاو. البنات هذه هي الكميه اللي خرجت ليا العجينه ديالي. شفتوا تخرج واحد الكميه اللي هي كبيره. الطياب ديالو كيكون على هذا الشكل. وندوزو للتزيين ديالو جليكوز ومعلقه ديال الناباج. درتهم في الميكرووند سخنوا واحد شويه وتنحركهم تينسجموا مع بعضياتهم وغنقسمهم على 4. واحد غندير فيه النكهه ديال الليمون، واحد ديال الحامض، واحد ديال الفريز، واحد ديال الفاني وملون ازرق باش نبدلوا الشكيلات حتى ما تيجيو زوينين. وهانتوما معايا. انا درت 2 معالق كبار ديال الجليكوز ومعلقه ديال الناباج. درتهم في الميكرووند تسخنوا شويه وغادي نبقى نخلطهم تينسجموا مع بعضياتهم وغنلصق بهم الصابلي وغندير نفس الشيء وغنقسمو على 4. غندير واحد غندير فيه النكهه ديال الليمون، واحد ديال الحامض، واحد ديال الفريز، واحد ديال الفاني مع ملون ازرق وغادي نلصق به الصابلي. ندير الوينات مختلفين باش يجي الشكل ديالو زوين كما كتشوفوا. دابا غنلصق ندهن جليكوز وناباج وغنحط ديال الشوكولاتو اللي درت فيه اللوز والزبيب تيجي الشكل ديالو راقي بزاف. نتمنى الاعجاب ديالكم وتجربوا خصوصا العجينه ديال الصابلي كتجي زوينه بزاف وما كتهرجش وكيجي خصوصا النكهه ديال النلطه كتجي الصابلي رائع والكريم باتيسير. وهانتوما معايا شوفوا كي غادي يجي في الشكل ديالو في الاخر ملي غادي نساليه.
هذا هو الشكل ديال الصابلي ديالنا، كيجي على هذا الشكل، كيجي زوين بزاف وكيجي راقي، تيجي لامع سميتو بالناباج والكليكوس، كيجي الشكل ديالو رائع، تيعطي واحد البريه. ونتمنى تجربوه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.